Les amis, re. Alors كندير هاد la story باش نقول لكم اش واقع واش كاين. السيدة اللي عندي معاها خلاف ديال les États-Unis depuis شهور رفعت عليها دعوه وخرجت un restraining order من المحكمه، وعندنا المحكمة la fin du mois، d'accord. اليوم مشى يسيرفيها لهذاك ال officer، ماشي ال officer، c'est l'huissier de justice اللي كيسيرفي الناس، لان في l'État كاليفورني كاينين واحد الناس كيخدموا مع الدوله، هما اللي كيسيرفيو الناس، هما اللي كيديو لهم الدعوه. السيد مشى هو المرافق ديالو، دقوا عليهم، دخلاتو ودخلوا راجلها وسلخوهم بجوج، سلخو جوج ديال الناس كيديو المهمة ديالهم بالكاميرا بكل شيء، يعني داكشي قانوني. سلخوهم ومشاو للبوليس وداروا المحضر، وعندي النمرة ديال المحضر انهم تعداو على جوج ديال الناس كيديو المهام ديالهم. Et voilà، غير باش نقول لكم اش كاين، حيت ما بغاتش تسكت وما بغاتش تحبس وما بغاتش تسالي داك الاستفزاز والابتزاز ديالها، وما انا الا je me défends à chaque fois كي جبداتني.